يلا السلام عليكم خوتي خواتاتي، جبت لكم واحد بايله بطريقتي سهلة ماهله، سهلة ماهله سريعة ومرافقة مع واحد العصير. ايوا جربوها وحكموا عصير سوا ان شاء الله توجدوا ان شاء الله رمضان ان شاء الله. تا هو ساهل ماهل ساهل ماهل. يلا خوتي، يلا ما تنساوش ليا اللايكات، الله يحفظكم ليا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، دايرين لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك، ساعتكم مبروكه، الصحة والسلامة والهنا والتيسير وراحة البال. اختي ديري مع الصحة، الصحة هي كلشي. واليوم ان شاء الله فيديو جديد. كاين اليوم نهار برزقو، نهار الحوت اختي، نهار الحوت. انا دوز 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 صافي. السلام عليكم، تنتلاقاو ونعاود لكم كلشي ان شاء الله. فين نبداو نتلاقاو ان شاء الله ونعاود لكم كلشي داكشي دابا. ايوا بسم الله على بركة الله. اختي هاد البسطيله تجابها ليا الراجل سخون على من الزينات، تجابها ليا. انا اصلا ندير جابده باش ندير العشاء، غير تجابها ليا على من الزينات سخونة. جابها حطينا كنا هي الاولى، طيبت العشاء فنه بنينه هي طالعه من الزنقة من واحد شي pâtisserie يلاه ولاو شي محل مع شنو يلاه ولاو تيبيعوها هنايا حدانا، زوينة ديال ياكلوا فيها جوج الناس، ماشي ديال فرد واحد، يعني راه جوج الناس ياكلوا فيها، زوينة تبارك الله وبنينه. ايوا هنايا اختي جيت غادي ندير البايله ديال بايله اختي بالكروفيت. ايوا هنايا درت شلطت ليا بصيله صغيرة ماشي كبيرة، وشي 3 دروس كبار ديال الثومه. صافي اختي زوينة ساهله ماهله سريعة، كلشي موجود عندي هنا باش نقولوا داكشي اللي وجدنا تينفعنا. ايوا شوية ديال الزيت العود، شي جات شي معلقه ولا معلقه ونص، وشوية نتا زيت الرومية. ما تنديرش بزاف انا الزيت، انا اصلا ما تنبغيش الزيوت بزاف. الزيت عاد نقتصد على الزيت، انا راه الدراري اللي تيضيعوا ليا الزيت تيقليو بزاف، وانا ما راه قرعه الزيت وقيله دير ليا 3 شهور. ايوا هنايا درت كلشي فوق البوطه، ودرت هذه الربيع، وغادي ندير العطريه ديالي التوابل تاني، التحميره و سكينجبير وخرقوم عرق والبزيره. ايوا كما العادة، ودرت فيها السودانية، ودرت فيها شوية ديال ديك العطريه ديال البسطيله، شوية شوية شوية. المهم السودانية وجدت زوينة تبارك الله. المهم داكشي عينك ميزانك اختي. انا عندي هاد المقيله ما كبيراش بزاف، صغيرة، درت قياسي ودرت شوية ديال الماء باش نشحر هاد العناصر باش يتشحروا ليا. صافي نشحر ان شاء الله كلشي بحول الله. ايوا صافي تقلى ليا كلشي ان شاء الله، كلشي سريعة سهلة ماهله. حتى 8 باش نصبتها 8 دغيا مع الروز. ايوا هاد المطيشه تاني راه كاينه موجودة هكا، باش داكشي اللي عندنا موجود ساهل عندنا في الفريكو تنجبدو تنحطوه، كلشي موجود. الفلفله كلشي موجود، واحد الحامضه نص شوية شي ربع حامض، قطعتو طريفات صغيرين تا هما رميتهم. هذه ديك ديال العطريه ديال الحوت، قول بحال ديك ديال البسطيله، تكون بنينه، هذيك تتكون بنينه وزوينه. ايوا صافي ودرت طريفه هنايا وخليت شوية يغلى تاني، وشوية ديال المطيشه ديال الحك طريفات. المهم تنهزو تنلوح. هانتي جلبانه شوية ما بغاش شوية داكشي. المهم ساهل ماهل. حنا بالنسبة للنساء العاملات هادشي اللي وفرناه اختي وحطيناه راه تينفعنا. هانتي الفلفله حتى هي مجمده، حتى هي درتها في كلشي في هاد المقيله. كنت غندير المقله ديك الكبيرة المربعه، قلت خصها باش تحط، وصافي عادي هذه صغيرة ما كبيراش بزاف، قياسها باش ما يجيش داك الروز مشتت ولا شنو هو. ايوا حط الربيع ديال الحامض اختي اللي عندي، ربيع ديال الحامض حتى هو عصرته ودرتو. المهم صافي غطيت عليها. غطيت عليها بهذا. واختي بدات طيب. ها اختي الكروفيت اللي عندي والروز، روز شي كاس ديال الروز، يعني ما باش يلا ديك المقايله بركة علينا باش يتعشاو الدراري وصافي. حنا راه ضربنا داك البسطيله اختي. هو صافي رميت كلشي، درت الكروفيت، درت كلشي، وزدت غادي نزيد شوية ديال الحامض. صافي كلشي رميتو، كلشي طاب في دقه واحدة. المهم ساهله ماهله، حتى هي سريعة غير توجد. راه الجلبانه تبارك الله دابا سربات على مزينة طايبه في الغليه، هذيك في الغليه طيب مع الروز مع كلشي دغيا طاب كلشي طيب تبارك الله، كلشي سريع. صافي درت هاد الكمية اللي عندي ديال الكروفيت، حتى هي كروفيت دابا راه موجود، اللي بغى راه ما تيخسرش، الا كان جديد وخبيتيه ما تيخسرش، اما تطولش عليها المدة بزاف ما يخسر ما والو. تاكلي زوين جديد حتى هو، ما حدو باقي ديال 50 درهم، ديال 900، ديال 1200 ريال. المهم وصافي بنادم اي دابا هاد الفرص فين تنعرقوها في اي حاجة، كل حاجة في وقتها. صافي حرك تنحرك شوية وداكشي باش يتحرك لي داك الروز، ما تلصق ما تحرق ما والو. المهم ايوا صافي دغيا طاب، دغيا سريعة. صافي خاصها تمليح، لان ما تنملحش بزاف، قياسي تنديرو هو الاول، النوبة الاولى. صافي عيني ميزاني قياسي في يدي. ايوا صافي هنايا غادي ملي درت الطيب غنرافق اختي بهاد عصير، هاد العصير تا هو زوين، بنانه وليمونه وحامضه، ولكن انا راه دوبلت المقادير. بالنسبة للدراري ها انت شوفوا الكروفيت هنايا، شبع ديال الكروفيت الحبات بالقشور ديالهم كبار زوينين اختي. ايوا صافي زوقنا بها ملي قربت الطيب، زوقت من الفوق. ايوا وحطيتها انت زوقتها من قربت الطيب وزوقتهم حطيتها من الفوق، يعني دخالة الطياب باش ما تبقاش ترول ليك داكشي. ايوا اختي طريقتي ديال البايله هاك، ما عاد كل واحد وطريقته، هادي ديالي انايا دابا طريقتي سهلة ماله. هو البايله كل واحد باش يديرها. هو جيت هي وقتها هي راه تحطها في طبله الفطور في رمضان، تحطها حتى هي في الطويبله، تحطها حتى هي زعما زوينة حتى هي تستاهل. راه سيدنا رمضان ان شاء الله راه تيبغيك اي حاجة، حنا درنا تشينا بها دابا، حطها في الغدا، الناس راه تيمشيو على حساب الريستورات باش ياخذوها هي ياكلوها. ايوا دابا عندنا كروفيط اختي موجود ووقتو دابا كاين، علاش اختي ما نستغلوش الفرص وصايبي اختي في الدار. وقولي لي الا جاتك زوينة، قولي لي اختي كي جاتك. ايوا راه سريعة وسهلة، يا قلت لكم علاش قلت لكم يلا واخا تنوضي مرة في ما النهار اللي توجدي فيه كلشي، كاين بعض النهارات اللي ما تقدري ديري والو، تتجي تتكاي كاع ما تقدري ديري والو. ايوا انا اختي جينا لهاد الحامضه دابا قشرتها وغنقطعها دوائر، نحيد منها داك العصف ديالها وداك الشيء، نحيد داك لا كان شي داك العصافه ولا شنو تيقولوا ليه، هذاك اللي تيجي مار داك ديالو، داك اللي لداخل هذاك العصافه، هو راه تيقول ليه العصافه، اش تيقولوا ليه هادشي اللي كاين. صافي قطعت دوائر باش الا كانت شي حاجة تتحيد، ساهله تجيك، الا كانت شي عصفه ولا شنو هو تتحيد. صافي المهم والليمون حتى هو غادي ندير ثاني هنا، انا عطيتكم مع قياس راه ليمونه وحامضه وبنانه، ولكن انا دوبلت، ولكن الحامضه درتها وحده، ولكن راه ما صورتش لكم الزنجبيل، راه درت فيه الزنجبيل راه جا فن خاطر، واحد طريف صغير ديال الزنجبيل. ايوا الطريقة ديال باش تقشري الليمون كيجيك ساهل حتى هو، قطعي لك هكاك وحيدي هذاك تجيك ساهله، ما تتغسل لك لا ليمونه لا والو. هاد الطريقة حتى هي ساهله في التنقية ديال الليمون. المهم حنا راه اللي عليه وراه لينا الناس راه نوريو. صافي حتى هي قطعتو حتى هو دوائر، الا كانت ثاني شي حاجة لداخل نحيدها، داك خليت على اللب ديالو حتى هو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. يلا مرحبا بكم، مرحبا باللي دخلوا عندي، مرحبا بالناس احباب الله، احباب الله، ناس الخير، مرحبا بكم وجوه الخير، لان بنادم تيدخل عندك لله في سبيل الله. ايوا هنايا انت هي حامضه نقيتها فين ما كانت شي حاجة تنحيدها. ايوا انا اختي راه اللويمينات ديالي كلشي موجود دابا. عندي الليمون تا ليمون تا هو حطيته هو بحال هكا دوائر، حطيه اختي، ديري بلاستيكه، ديري شوية البنان، ديري الحامض، ديري وحطيت على حساب الكمية ديالك كل نهار ونهار. تا هو دابا ان شاء الله راه غادي نحطوه باذن الله بحول الله. انا بغيت تقشري ديك القشيره حتى هي هذه تجي النكهة تعجبني الحروره في العصير، ولكن ما درتهاش. تعجبني ديك القشرة تعطيك ديك الحروره، تعجبني ديك المذاق ديالها. ايوا كل واحد وطريقته. انا خديت اطرو ديال الماء، الاطرو غادي نطحن بيه هادشي كامل، ولكن راه خرج لي تبارك الله كمية زوينة. غنطحن الحامض اختي هو الاول الحامض غادي نطحنو وغادي نصفيه من داك القشرة ديالو داكشي. عاد باش غادي ندوز ان شاء الله نطحن الليمون، الليمون غنخليه ما غنصفيش. عاد باش غنزيد فيه واحد طريف ديال الزنجبيل، واخا ما صورتوش، غير طريف صغيور، جا فن، جا زوين، جا واعر حتى هو زوين وفن. ايوا هذاك صافي طحنا كلشي والعناصر كاملة. ايوا حنا اللي عرفنا لي الله راه تنديرو نشاركو مع خوتنا، وما كرهناش نوريكم بزاف ديال الحوايج، ولكن راه حنا غاديين حنا بحال تنديرو اليوميات وصافي. كل نهار اللي درناه تنصوروه معاكم وغاديين ان شاء الله بحول الله. ايوا صافي انا راه صفيت داك الحامض، حيت من داك الحشف، حيت منو داك الحشف، وغادي نرجعو تاني وغادي ندير فيه الليمون. الليمون تا هو نقيتو، داك الغليظة وداكشي كلشي حيدتو، ديك القشيره الغليظة وداك القشور داكشي كله حيدتو، ولكن ما غنصفيش، غنخليه باش هو، حيت هو تا هو غيقتل ديك الجليفه ديالو حلوة، ليمونه حلوة. صافي عاد بزت عليه البنان، ايوا بقيت نزيد داك الماء بشوية بشوية حتى كملت الايطرو، حتى كملت ايطرو، وزدت فيه شوية السكر على حسب الذوق. ايوا كل واحد وشي بغى في الحلاوة ديالو صافي. ايوا هي هذيك، هانتي شوفي فن الخسر يعني ديال رمضان ان شاء الله. بالنسبة للصيام وداكشي، الناس ان شاء الله ملي تكوني صايمه راه تشربي داك الكويس. ايوا انت اختي البايله ديالي كي جات تبارك الله على الزينات والبنه، ما نقولش لك عليها، نشكرش لك راسي اختي، انا ما نشكرش لك راسي. ايوا هادشي خلاو العنوان باين باين اختي، باين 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 كلشي باين. ها انت شوفوا يعني باينة زوينة. ايوا اختي تستاهلي كل خير، تستاهلي والله اختي. ولا وصلتي هنا ديري واحد ال like. ايوا هذه حتى هي راه توجدي العادي مني موجود، وهاد العويصر اللي مزينات بالحامض الليمون البنان. ايوا ها انت اختي تبارك الله، شوفي جات مشربه على مزيناتها. يلا السلام عليكم.